يا رب. لفينا كل السوق كلها ما نلاقيش. اللهم صل على الله. ايه يا حاج عم عادل؟ طيب يا عم. طيب الحمد لله والله. عمال ندور على حته حمرا كده للعيد. لسان طيب. اهدى بس ما تعرفش بتاعتك دي. ايه شاريها وانت لسه جايبها من السوق؟ اللهم صل على النبي. يا حاج كده والنبي حلاوه. حلاوه تعالى. انا برضه قاعد اسافر قاعد تجول ايه؟ ايه يا عم والله عمال ندور كده ايه عايزين لنا حته ضحيه كده او نشترك مع اي حد كده. لا توصل السوق بتجيب ضحيه دي بتاعتك دي ولا ايه؟ دي هتضحي عليها دي؟ دي انا زبالك قبل كده كانت قاعد 10 سنين هجبت دي. ايه؟ يا عم ده فاصل دي يا عم ده مش واحد. يا راجل انا ماضي على الوصولات ولا تفكر يا راجل انت ماضي عليه يا عم. انت شارك النادي عمال تقول لي بتاع اللي احنا جايبينها عمال تقول لي كان وماني واصل وفصل. يا راجل اهدى بس انت عايز ايه منها؟ فكه كام سنه دي؟ ديت والله انا ما اعرف فكه سنتين. دي فكه سنتين ده عجوزه دي ولا؟ لا حلوه جد العيال دي. طب خششني معاك. ايه؟ خششني معاك. لا يا راجل ولا خشك ولا خششني. ليه؟ يا عم لا انت ابعد عني يا حاج محمد. انا قاعد برضه خاصم قاعد. ده احنا لنا 4 سنين ما ايه اللي جابك عليا يا راجل؟ لنا 4. طب بص تعالى هاخدها وهوب كده وامشي. يبقى بكره الصبح باجي احاول عليك وانت بتذبح كده ايه لما نطلع من الصلاه ايه؟ لا يابا ما تجيش. انت مش هتاخد حاجه لو يا راجل انت مش هتاخد حاجه لما تجيش. حته لحمه على رجلي يا راجل مش هنديك حاجه. طب مش هتزكي السنه يا راجل مزكي يا راجل مش هتزكي على نفسك. يعني مزكي على نفسي. طب خد يا حاج. لا ده اخش السجن بسببها يا راجل. ابعد عني يا راجل. يا عم ده عايزها مش اللي انت شايلها. انا يا عم راجل ايه خد بس